مرحبا، كيفكم جماعة؟ بدي أقولكم إنه الله عوضني الحمد لله بدال الأسد اللي انسرق مني، والله يسامح اللي سرق مني. المهم تعالوا يا جماعة أفرجيكم، الله صار معي منالة، بس طبعا ما استخدمت Robux. ف yes يا جماعة، صار معي من هذا. أقولكم كيف صار مني. كنت أنا قاعد بلعب هيك، بعمل تريدات، كان معي السلاح بتعرفوه هذا الأزرق هذا تبع الثلج، هو زمان يعني هاي موجود. فعملت مع بنت trade، تحكي هاي يعني قاعد بعمل تريدات مع ناس هيك يعني. فأنا أول ما دخلت تحكي خليني أعمل trade، عملت trade في بنت يعني بنت كان معها blue seer، هذا هسه بدي أحط لكم صورته، كان معها منه. فأنا عملت معها trade، هي عملت معي trade وأنا قبلت، ظلت حطيت لها الأزرق، وكانت معي أشياء يعني ثانية من هدول الصناديق، كان معي أشياء ثانية منهم. بس تحكي أحط لها، بس تحكي أكيد مش راح تقبل، فأنا توقعت إنه يكون حلو يعني هيك. فأنا قبلت. بعدين هي ظلت تشيل وترجع تشيل ترجع ترجع تشيل، بس تحكي هاي بتلعب معي، بس تحكي إيه خلص هاي مش قابلة، بس تحكي قاعد تتهبل معي إنه هيك. بس تحكي خليني خلاص بطلع وبرجع، اجي بدي اطلع يعني بر يعني اشيل ال trade. فاول ما اجي بدي اشيل ال trade هيك اجى صار قالوا لي broke، ما بعرف بصيروا يجيبوها هون هيك وي وي وي، صاروا يجيبوها. فانا استحكي ياي قبلت، بعدين جابوا لي كلام استحكي كيفت استحكي ياي ياي ياي، توقعت انه هذا يكون اندر منه، فاستحكي خلاص قبلت. بعدين استحكي الحمد لله قبلت. بعدين ظليت العب بعد ما مر كم يوم هيك، استحكي يلا صرت امشي وهيك واسوي، بعدين رجعت قبلت. اي جماعة مش قادرة احكي. وبعد ما مر كم يوم هيك عملت trade مع بنت، عملت trade يعني blue seer ومع سلاح زهري بفرجيكم اياه. فعملت معها trade واستحكي يلا ان شاء الله تقبل، وظليت استنى واستنى واستنى اسوي، بعدين قبلت معي. طبعا هي كانت حاطة كمان سلاح بس هو راح من عندي، يعني حطت سلاح معه وصرت انا قبلت، انا قبلت. بعدين هي اجت قبلت كيفت wow wow كيفت. بعدين بعد برضه ما مر كم يوم هيك هيك. طبعا هسه قلت لكم اياه، طبعا هذا السلاح شايفين هذا السلاح امبارح اجاني، فامبارح عملت trade مع بنت، كان معي بعرفش لو بنت او ولد، المهم كان معي سلاح زهري، يعني السلاح الزهري هذا ومع بس. وعملت trade مع بنت كان معها، مع ولد ولا بنت ما بعرف، كان معها هيك. وطب طبعا قبل عملت trade مع كانت بنت، بنت كان معها بس هذا السلاح الوحيد بس، وبجوز معه سلاح يعني بيشبه، افرجيكم اياه، او بجوز معها هذا السلاح او هذا، لا سلاح زي هيك بيشبه يعني. فكان معها منه كمان، عملت معها trade وانا صحكي هي هاي مستحيل مستحيل تقبل. كان معها هاد وسلاح هاي، انا عطيتها الزهري وهي عطتني هذا. انا صحكي يلا بجرب شو بدنا نخسر يعني. طلع صرت اسوي يعني، عملت معها trade. اول ما حطت هي هذا تحكي يلا ها، اجا صار يعد الوقت، الوقت صار يعد، تحكي يا رب تقبل يا رب تقبل. اول ما هاي قبلت انا كيفت، then بس هيك. ونشوف هذا اللي trade. علق. okay okay علق خلص. وبس هيك صار معي سلاح هذا، طلع لي نخس. يلا bye، بحبكم، اشوف يلا bye، بحبكم، bye.